ليش ماكو احد يجي؟ بدا. اول تعليق. خلي شوي يصعد. فاطمة hello حبيبي، أميرة hello أميرة. صوتك. خل أوصل 200 وأبلش. صوتك احلى هذا. يلا هسه نبلش. اهلا وسهلا بكم بث جديد مجوهرات احمد. نبدي بعنواننا، عنواننا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، مجوهرات احمد. اليوم سعر الذهب 325 نبيع، 315 نشتري. ومسوين عرض اجورنا، ارخص اجور على مستوى العراق، اللي هي عندنا 4000 و 6000. تحيات من الامارات لمياء، تحياتي. أميرة بشخصيتي منورة حياتي بنورك، ما شاء الله عليك، جميل جدا. أبو عبد الله تسلم بنورك. ناقة فتاة هلا وهلا. ما شوف التاج إيه، رجعت لكم بالتاج. تعالي تعالي تعالي، جيبهم بعد جيبهم. مساء الورد بها، مساء الورد. خلي التاج راح الجراح واشترك. لا انباع. ندى، ادري شنو ندى، ندى انباع التاج مع الاسف، بس ان شاء الله نجيب بعد وتاخذين مدللين. اليوم ملكة، شكرا علوش، انت الملك. فتشي ربي يحفظكم تغريد ويحفظك. مساء الخير، مساء الورد. علوكي منورة. تراكي بسم الله، ماشي تراكي تراكي تدللين. شو هالجمال ما شاء الله وردة، انتي الجمال وانتي تاج رهب حبيبتي، فدوة لقلبك. وردة البيضاء مساء النور. راح ابلش اعرض لكم هسه السوارات. لا اسوي لكم مفاجأة، فد شي هواي هواي يسألوني على سوار الليرات وهي تتوفر. شوفوا الجمال مالته، سوار الليرات بعد جمال. وزنه 14 غرام 160، سعره 977. شوفوا الجمال مالته كلش حلو، وباللبس بعد احلى اكيد، دائما نقول الذهب باللبس احلى. شوفوا باللبس كلش حلو. والعلم احنا بضاعتنا كلها مستورد تركي وخليجي وايطالي، عيار 21، والعراقي ما نبيعه بس نشتريه. اليوم بيش الذهب وميل ما ادري شنو. اليوم ذهب 325 نبيع، 315 نشتري. ساعة تمام. شوفوا بنات وفرته اجور 4 مالته كلش رخيص، وهاي عرض بالاجور 4000 فقط. طبعا امشي يعجبهم screenshot هذا الوزن. واللي يعجبكم تاخذون screen وراسلوني بالخاص وتدللون. بعد النزاكه مال ذولي، يعني ذولي كلش كلش نازكات، النزاكه فد شي مالتهم، واجورهم همين رخيصه. احنا قلنا اجورنا ارخص شي على مستوى العراق هي 4000. هاي وزنها ذني السوارات وزنهم 92 غرام و680، سعرهم 6,395,000. فد نزاكة وجمال كلش حلو، وباللبس بعد أحلى، وأجوره رخيصة كلش حلوة. أم عبد الله راوينا كارتير، حبيبتي أم عبد الله كارتير موجود هواي بكثرة، يعني جبنا كررنا البضاعة همينة تدليني هسه شوفك. أم بلاء عندكم شباحيات مال أطفال؟ نعم موجود حبيبتي، راسليني وتدليني. أم بلاء، أم إيلاء، العفو أم إيلاء. بعد عندكم شباحي مال أطفال عراقي؟ لا العراقي بيش العراقي شباب 290 العراقي ناخذه. بعد جمال دولي، بعد جمال الإيطالي. شوفوا الجمال الإيطالي، ذولي وزنهم 48 غرام و620، سعرهم 3,355,000، أجورهم 4000 على غرام فقط. شوفوا الجمال مالتهم، جمال إيطالي. التاج اللي لابسته كم سعره؟ التاج اللي أنا لابسته 28 غرام و740، سعره 1,983,000. لا شال بسعر مناسب، الحمد لله. ربع الشال موجود. اوجعني فراق ابي. حبيبتي، لحد اي ساعة موجودين؟ احنا موجودين من 10 الصبح ل10 بالليل. تراجي ناعمات موجود حبيبتي، موجود تراجي وبكثرة، وجبنا ديزاينات حديثة وكلش حلوة. رانيا، أنا بإيطاليا، ما فيها شيء حلو. مع الأسف ماكو توصيل خارج العراق. هاي انا اللي تفضل. كرسي جواب موجود. باع الجمال مال ذلي، ذولي السوارات سادة ومطرش تركي، وزنهم 85 غرام و630، سعرهم 5,000,908. كلش حلوات طبعا، ذولي تركي وفد شي باللبس بعد كلش أحلى، سادة ومطرش. إذا يعجبكم screen راسلوني خاص وتدللون. جمال ايدش بالعرض مال بس الاسوارات يحلن كل المقطع. نور احمد، فدوى لقلبك. للي طلبوا كراسي جابر، هذا كرسي جابر. نعم، كرسي جابر. من طلب كرسي جابر يقولون كرسي ناصر. ها كرسي جابر، شوفوا موجود. ايش قد وزنه هذا؟ وزنه باليد. هذا يبغى موجود، هذا وزنه 46 غرام و870، سعره 3,000,235. شوفوا كلش حلو. واخيرا الموديل احلى من ذا، فدوة لها. الموديل احلى من ذا، فدوة لها. ما شاء الله، فدوة لقلبك حبيبتي. بانا حبيبتي، ايش قد سعر مثقال شباحي؟ ام ايلاء، ام ايلاء هاي طبعا استغرب اسمك ام ايلاء. حبيبتي، الذهب اليوم 325 نبيع، يعني مثقال 325، واجورنا احنا مسوين عرض باجورنا 4000، ارخص اجور على مستوى العراق. حيدر تفضل. بلا زحمة، تاج لابس الذهب وش قد يطلع سعره؟ أنا أريد منه. سيف، التاج طبعا ذهب، بس انباع مع الأسف. التاج وزنه 28 غرام 740، سعره 1,000,983، هذا سعر التاج. صدق أني مش شوفتكم شغلة بعد جمال، بعد جمال اللي بإيدي. شوفوا السوارات كلش حلو، ذولي سوارات بتوت خليجي، وزنهم 100 غرام 340، سعرهم 7,000,125. فد شي كلش حلوة. طالبين يم اشتراكيات وكرسي جابر اخاف. إيه. وكارتير طبعا طلبوا كارتير، والكارتير موجود. تمام، هذا كرسي جابر اخاف. كرسي جابر اخاف. بس شوف شو وزنه. على ما اشوف وزنه شوفتم التخم اللي لابسته، النزاكة مالته ما احكي، يعني جمال، حتى مو عرس لبستي تلبسين، حتى بس كلاد تجنن. 41 غرام وزنه و307. هذا كرسي جابر الأخف اللي طلبتوه. هذا وزنه. وزنه 41 غرام 370، سعره 2,000,855. شوفوا هذا أخف من اللي شفتكم قبل شوية. أكمل لكم التخم اللي لابسته. شوفوا التراشي مالته، شوفوا المحبس مالته، يعني التخم عبارة عن جمال، مو شرط بعرس تلبسيه ولا شي، حتى لو تجيب أي طلعة تلبسيه هو عبارة عن جمال، كلش نازك وحلو. شوف جمال ما أحكي، حتى المحبس شوف الحركة مالته كلش حلو نازك. شوفوا التخم اللي جيسيكا اللي لابسته، وزنه 54 غرام 910، سعره 3,900,000، يعني حتى أسعارهم وأوزانهم حلوة. الكارتير اللي طلبوا كارتير طبعا موجود، أسعار كارتير أقل من مليون، لأن اليوم سألت على الخاص. رشا حبيبتي تدلني. هسه أول شي راح أشوفكم هم اربعه دول مسوين عليهم عرض. الكارتير دولي كلهم أجورهم 4000 فقط. شوفوا الجمال، كارتير يطلبوا كارتير، خذوا له screen وراسلوني بالخاص اي شيء يعجبكم، قلنا اجور 4000 بس. هاي من هنا، هذا اطول، شوف هذا الاطول من هنا مالته. وزن السعر. باعوا هذا الموديل همينه كلش حلوات الموديل. هسه الكارتير هواي يلبسون منه. ابدي باول واحد، شوفوا هذا الكارتير. باعوا هذا وزنه 24 غرام 700. قلنا اجوره 4000، قلت كلهم اجورهم 4000. سعره 1,705,000. هذا شوفوا. والثاني طبعا هذا الثاني ما بيه label. باعوا الفيكة مالته من يم القفل، شوفوا من هنا من هنا الشكل، والجهة الثانية فيرزاتشي. باعوا الشكل من هنا يختلف، تلبسيه على وجهين من هنا ولا من هنا، بس شوفوا كلش حلو. وهذا يصير أثقل من ذاك بس أخصر، وباللبس يعني يطلع بعد أحلى. طبعا كارتير كلش حلو، يلبس هي أي شيء ومناسبة بعرس كل شيء يلبس. تقدرين تضيفي له ميدالية من ناحية القفل من هنا، تخلينه تنزل من هنا ميدالية، فالميدالية ناعمة كلش حلو تطلع وياه. وهواي طبعا زبائن وبنات جو ياخذون منه، ومال العرس همين اخذوا. كرسي عامر، بحر الوفاء عندكم كرسي عامر، ايش بيكم؟ كرسي واحد يقول لي كرسي ناصر، واحد يقول لي كرسي عامر، كرسي جابر. شوف هسه خلي اشوفكم، هذا وزنه 45 غرام 380، سعره 3,130,000. شوف الجمال كلش حلو وراقي. شوفوا. طبعوا هذا همينه، هذا وزنه 44 غرام و880، طبعا وزنه حلو مميز، اجوره 4000، سعره 3,000,096. اي قطعة تعجبكم؟ اي قطعة تعجبكم تاخذون screen ونجاوبكم بالخاص، ما نتأخر عليكم. screen راسنا خاصة تدللنا. بالنسبة للتوصيل عندنا توصيل بغداد لجميع المحافظات، وين ما يعجبكم يوصلكم، باب البيت او وين ما يعجبكم. ذولي كارتير الهان يعني. هذا اخر واحد، شوفوا بنات ما بي label طبعا هذا، فاذا تريدون يعجبكم screen وراسلوني خاص. شوفوا الجمال مالته همينه كلش نازك، واتوقع هذا اخف منهم. هذا الحصيرة 6000، اسعار التخام طبعا سوار وكارتير من 709. باعوا هذا الحصيرة كارتير حصيرة، طبعا كررنا الموديل لانه هواي طلبوا منه فكررناه. ونفس الشيء هذا قلنا تقدرون تخلون ميدالية مني من القفل، ميدالية ناعمة كلش حلو يطلع وياه، والسوار مالته وياه، واسعاره من 700 وفوق، واجوره 6000. شوفوا هو السوار مالته. شو نسحب لك بعد؟ بيش التاج؟ لا خلينا نشوف ماشي يطلبون تاج عندكم، بس هذا وراح ياخذونه هذا. كاتب لك ايش قد اسعار الذهب اليوم؟ الذهب اليوم 325 نبيع و315 نشتري، نبدل ب 300 و 300 وش قد؟ نبيع 325 نشتري 315، تبديل 315. اي تبديل 315. انا عجبني كرسي شاكر كنت توصيل. موجود حبيبتي موجود توصيل، يوصل لك تدللين. انطيني الذهبات بس اشم عطرهن وارجعهن مشاعر حبيبتي. اللي لابسته ايش قد سعره؟ اللي لابسته التخم اللي لابسته يسألونك على سعر التاج الوزن والسعر ماله. او ثواني بس حيدر ولا زحمه هاي. تمام. حتى اللي ما لحق ابديكم بالتاج، التاج قلنا وزنه 28 غرام 740، سعره 1,983,000. والبتوت اللي لابستهم خليجي وزنهم 100 غرام و340، سعرهم 7,125,000. ذولي البتوت فتشينا ذاك باللبس كلش حلو. والتخم اللي لابسته الجمال مالته ما احكي، التخم اللي لابسته شوفوا، شوفوا من هنا مال كريسمس طبعا صدق بنات الكريسمس. التخم جيسيكا الوزن مالته 54 غرام 910، سعره 3,900,000. تصحيح التاج سعره 2,040,000 للتصحيح بس. 2,040,000؟ ها هي. أنا أعتذر، سعر التاج 2,040,000. تاج ما مبيوع، التاج انباع، انباع التاج. اريد كرسي ابو جابر عندكم، ايش بكم ويا كرسي اليوم؟ قطرة الندى حبيبتي كرسي جابر موجود. السلام عليكم. موديل حلقة جديدة، فراشة موديلات كوما حلقات ونشرنا 3 4 شوف الجمال. تمام، نشرت حلقات اليوم شفتيهن كلش حلوات. مسوين عليها تخفيض. بنات بقى هاي اجورها 4000 وزنها مسوين عليها تخفيض طبعا. هاي. وزنها 24 غرام و120، اجورها قلنا 4000، سعرها 1,665,000. طبعا كلش ناسكة وحلوة، وهسه موديل همينة هيجي. بالعافية شيخ. بالعافية حجية شيخ، كل الخير، تؤمرون امر. اشكرك، الله يسلمك. حاضرين. هاي الذهب كلش ناسكة، حنين فدوة. مرحبا سنات، مراحب وفاء، شالات جديدة حبيبتي، شالات موجودة تدللين. تراتشي عرضو حيدر تراتشي. راح نشوف شال. الشال هسه اشوفكم الشال. 4000. وفاء خطبة شال، هلا اشوفك شال وفاء، تعال وفاء شوف الشال، الشال يجنن. وين عنوانكم حبيبي جمانة؟ عنواننا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، من جوهرات احمد. خمس نزلات هذا الشال، وزنه 52. جمال بعد جمال، الجمال يجنن كلش حلو. اجرته 4000. وزنه 52 غرام 920، قلنا اجوره 4000، احنا مسوين عرض على اجورنا ارخص اجور. سعره 3,650,000. الجمال يجنن يجنن، كلش حلو باللبس، كلش حلو، واجوره 4000. دردش شوية طلع لابسته جديد، حبيبتي تخم كامل لابسته، شوفي شوفي الجمال. التخم اللي لابسته وزنه 54 غرام 910، سعره 3,900,000. 800 وصلنا ل1000، ليش 800 هيج؟ طبعا ما عندي ارقام، وصلنا ل1000. تراشي فرفشه حبيبي موجود، تراشي فرفشه. شوفينا ملاوي تدللين، ملاوي موجودة همينة وموديلات جديدة. ايش قد سعر الذهب اليوم؟ هسه تحت البث محمد، اليوم سعر الذهب 325 نبيع و315 نشتري. خليجية وزنها 46 و900. باعوا بنات سبحة خليجية design حديث، وزنها ايش قد قلت حيدر؟ 46 غرام و900. وزنها 46 غرام 900، اجورها 4000، سعرها 3,236,000. شوفوا الجن، design حديث خليجي. كلش حلو. ايش قد اجور التاج حبي؟ تاج 4000 اجوره. تعرض حلقات ريحانة حبيبتي، صورت حلقات اليوم ديزاينات تجنن، شوفيهم. غزالة هلا وهلا. تراشي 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 فرفشة تدلني، تراشي فرفشة حيدر. هذا الوزن مالته. ممكن محبس الرجالية، محابس الرجالية موجود، محابس محابس الرجالية موجودة. 4000. شوفوا بنات هاي التراشي، هاي وزنها التراشي 11 غرام و190، اجورها 4000، سعرها 772,000. شوفوا كلش حلو، النزلة مالتها وفيكتها جمال يجنن. اويلي على التاج يجنن، غزالة التاج يجنن، مو بس يجنن يموت. صعد الضغط من وراكم مشاعر. ليش صعدنا الضغط؟ العلوية المسوية حبيبتي، عنواننا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، من جوهرات أحمد. بعد هذا هذا الشال بنات، هذا الشال الجمال مالته، طبعا الفيكات اللي بيه تجنن. شوفوا كل وحدة بيها فيكة شكل، وفيكة أحلى من الثانية طبعا. شوفوا هذا عفوا الشال وزنه 13 غرام 820، سعره 1,367,000، اجور 4000. شوفوا الجمال. شوفوا القطعة الثانية، شوفوا الجمال مال هالقطعة همينة كلش حلو. هاي وزنها 38 غرام و400، اجورها 4000، سعرها 2,650,000. شوفوا الجمال مالته. طبعا الشال يلبس لفتين، يصير خناقي ونزله مالته، فشي كلش حلو يطلع موديله. ما شاء الله التاج كلش حلو. طيبة تاجي مو بس حلو، انا يمكن بيتي. فراشة قلبي ارضينا حلقات حبيبتي، والله عرض الحلقات صورتهم نشرتهم، دخلي على ال page وشوفيهم، كوما حلقات نزلت اليوم. بس لما اشوفك بعد تراشي ذولي الناعمات، شوفوا الجمال مالتهم. كلها screen وراسلونا خاص وتدللون. هاي طبعا حمصة. هاي حمصة تراكي حمصة برغي طبعا. الجمال. هاي سادة. وباعوا هاي سادة وهاي زارقون. اللي يحب السادة واللي يحب زارقون ذولي موجودين. أوزانهم خفيفة وأسعارهم كلش حلوة همينة. شوفوا وايد يسألون على تراشي أوزان خفيفة وتراشي مال أطفال، هذول يرمون للأطفال همينة حلوة. التراشي قلت لكم موديلات هواي عندنا تجنن. شوفوا التراشي تجنن، هاي ام النزلات. تراشي كرتون، تراشي كرتونة تموت. شوفوا هاي سبع عيون، شوفوا هاي الموسيقى كلش حلوة. شوفوا الجمال. بعد شنو؟ اليوم بيش المثقال؟ اليوم نبيع 325 نشتري 315. الله وعلى النزاكة بنات، وعلى النزاكة اللي هنا. شوفوا الجمال مالتها كلش حلو نازل. هاي وزنها 12 غرام 620، اجورها 4000، مسوين عرض على الاجور 4000، وسعرها 870 الف بس. كلش حلو نزاكة. اخاف اني اجي اشتري ذهبكم بس ادخل المحل اطلق، بعرف ليش تطلقيني من اسم الله. حتى لو عين واحدة ما يخالف. شنو عين واحدة ما يخالف؟ ما فهمت. ايش قد سعر التاج؟ محابس الرجالية. نعم. محابس الرجالية، طبعا محابس رجالية مني. هاي المحابس الرجالية بس اشوفكم اياها. طبعا كلش حلوات همين. شوفوا هاي محابس الرجالية يطلبوا. شوفوا خذوا له screen وراسلوني خاص. وجوها 4000 ذولي بس. ابوي الغالي فدوة فدوة الك يا ستهم ابوي الغالي. عسل نور اليوم بيش المثقال؟ عسولة هلا. اليوم مثقال نبيع 325 نشتري 315. لو قريبة كان جيت بس اشوف البث من لندن. تحياتي لكم من لندن. وين رغد؟ اشو مختفية ايفير؟ رغد موجودة. باع الشباحيات الجمال مالتها. شوفوا فشي كلش فخم. هاي خذوها screen وراسلوني خاص. كلش فخمة حلوة. هم اكو توصيل محافظات، كوثر موجود توصيل بغداد وكل المحافظات وين ما يعجبك. بنات انا حضرا الفاتحة ما ادري بس فصلتني راح تصيبني الجلطة. اميرة اسم الله عليك يمه. باع الموديل الثاني ذولي اجوهم 4000. خذوا screen وراسلوني خاص تدللون. شوفوا الجمال مالته. وباعوا هذا الموديل همينه، هذا كلش حلو طبعا. شنو اسعار الشباحيات؟ الشباحية أميرة بابل حبيبتي، وخذيها screen وراسليني بالخاص تدللين. اعطيك وزن وسعر وتدللين. هن اجورهم 4000. شوفوا. فيان، فدوى لعينك، فدوى الك. من نسحب لهم حسب الطلب، شنو اللي يردونه احنا نسحب. تراجي فرفشك، وحده قالت تراجي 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 فرفشك. فقرات إنه شنو اللي يطلبون نسحب. اي صدق بنات، شنو يعجبكم اشوفكم، كتبوا لي بالتعليقات حتى اشوفكم اياها اني. Güzel، çok güzel، güzel. لا لا، مقارنة هنا. القلادة لابستها سعرها زهرة الكاردينا. هاي القلادة هي تخم كامل، مو بس قلادة. شوفيها، سوارها ومحبسها والتراشي. تخم جيسيكا هذا وزنه 54 غرام 910، سعر 3,900,000. شنو اللي محبس نسحب اللي بيدي لك؟ هي السعر حبيبتي. هذا ويا التخم محبس، مو قلنا تراشي تراشي اللي هي يعني. تمام. تراشي. تراجي نسحب لكم. محابس نسائية رسل تدلين اشوفك. السلام عليكم، اريد كارتير صار 1.5 مليون واريد حصيرة وبيش الصياغة. حبيبتي راسليني خاص، الدلانين موجودة، والسعر اوزان مختلفة مالته من 700 وفوق. انت شي يعجبك اشوفك اياه، تدللين. راح نشوف كل شيء يعني على باعوا بنات، بس راح اشوفكم لان هواي تراجي، يعني ما اقدر اعرفهم كلهم، بس شوفوا ذولي التراجي وخذوا لها screen وراسلوني خاص. 1، 2، 3، 4، 5. هاي شنو؟ يلا بسرعة بسرعة screen. شوفوا الجمال، هاي تراشي. خلص 5 ثواني، بسرعة بنات بسرعة. شوفوا ذولي، هاي تراشي، طلبت من تراشي. هاي تراشي حلقة، حلقات، حلقة عليك الله، حلقة تدلني قبل بس اشوفك حلقات. راح اشوفكم هسه هاي اخر شيء من التراشي حتى اشوفكم وراها حلقات. شوفوا، خذوا لهم screen وراسلوني. هسه اشوفكم حلقات. عرضونا تخامة ضخمة، تخامة ضخمة موجودة. قلنا حلقات، تدلني فراشة بس اعصابك. هاي حلقة. شوفوا الحلقات. ورا الحلقات. مو حلقة واحدة، جبت لكم طبلة كاملة يعني. ورا الحلقات شنو نسحب لك؟ ما عرضوا 2000، اريد البتوت البيدش البيت. شوفوا هسه، خلينا نشوف ذول الحلقات، شوفوا الجمال مالتهم. هاي كلها screen وراسلوني خاص. واليوم صورت همينة ونشرت، تقدرون تشوفونهم، يجننون. وين المحل سعاد؟ محلنا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، مجوهرات احمد. سوار ليرات، سوار ليرات عرضت ببداية البث. وين راح سوار الليرات؟ يعني شوفوا، اقول لكم وايد يطلبون سوار ليرات. طبعا يعني قاعد قلاطة صاحب، شوفي عندكم يعني تدلل، موجود قلايط، شي عجبك. وين مكانكم حبي؟ كوكب مكاننا بغداد، حي بنوك، سوق الميثاق. سلام حلوات كلهن. هبة انت الحلوة. هذا سوار الليرة، اللي طلب سوار الليرة هياته. هذا وزنه 14 غرام و160، اجوره 4000، سعره 977. شوفوا هذا سوار الليرة طلبتوه. دا يسألونك على سعر البتوت. البتوت بيش؟ شوفوا البتوت ذولي، توت خليجي، وزنهم 100 غرام 340، سعرهم 7,125,000 ذولي. المحبس اللي بيدك سعره كم؟ السعر مال المحبس هو تخم كامل يعني. محمد احمد طالب من يمنا كرسي جابر. كرسي جابر، شوفتكم كرسي جابر وين راح؟ شوفتكم كرسي جابر، هسه شوفكم همين كرسي جابر. تفضل، هذا الوزن مالته هذا واحد، هذا وزنه 46 غرام و870، يجوها 4000، سعره 3,235,000. شوفوا صورة screen. وهذا؟ هذا شوف واحد، وهذا اللي أخاف منه، هذا اللي أخاف منه كرسي جابر. شو يعجبكم؟ ولا screen راسلوني. كوثر انا ما اتحمل الذهب خلاص، الايام تقشف اي قلاده لين يصير لوحدها. حبيبتي يصير قلاده بوحدها عادي، يصير تاخذين بس القلاده. هاي المحابس نفس اللي اذا فيهم اجارات مسوينا علينا عرض 4000. انا اريد اشوفكم هسه المحبس، الجمال مال هذا المحبس الاول بوحده، اشوفكم اياه قد ما هو حلو. شوفوا هذا بوحده، شوفوا الجمال مالته، شوفوا منه. 4000. مسوين عليه عرض اجوره 4000 فقط. اشوفكم بعد المحابس البقية، بس هذا كلش حلو، فد كلش حلو. شوفوا هذا الثاني همين حلو. باعوا هذا بعد وين؟ بس هذا وين كيف اصبعي؟ بعد هذا طبعا كلش حلوات. شوفوا الجمال. ايش قد سعر الذهب اليوم؟ رشا اليوم نبيع 325، نشتري 315. ام داليا ايش قد سعر كرسي جابر الثاني؟ كرسي جابر الثاني ايش قد قلتي وزنه؟ وزنه تقريبا 41 غرام. تقريبا 41 غرام، اجوره 4000، سعره تقريبا 2,830,000. بعد شو اشوفكم؟ نريد اشياء غير رولكس. صورات الفيديو محمد دائرية. الربيعي. محبس موجود رولكس. اشياء رولكس موجود رولكس. غير السوارات اللي بيدش دائريات ممكن سعرهن ذولي باعي مو دائريات، شوفوا هم مربعات، يعني فيكتهم كلش حلوة، مو دائري. شوفوا جمالهم. هذا الرولكس. سود خليجي وزنهم 100 غرام 340، سعرهم 7,125,000. محمد اللي طلب رولكس. محمد طلبت رولكس. هذا رولكس اشوفك اياه 32، طلبت محبس رولكس موجود. ما ضغط صاعد والله، اسم الله ليش؟ ارضي بتوت تدللين توت. حيدر اريد توت. نعم. هذا حلو. هذا شنو؟ كلش حلو. هذا اي كلش حلو. رولكس هم. هذا الرولكس همينه. بس هذا التاج عندكم لو اكو عندكم غير موديل او وردات او في الترتيب يناسب التسريحات يدير، بس هذا التاج طبعا حاليا موجود وهذا انباع يعني مع الاسف، بس ان شاء الله نوفر اذا عاجبكم، نوفر تاج، نوفر كيكات هاي مال عرسان ورد وكذا، اذا عجبكم نوفرها تدللون. انتو تبرم رفيع عندكم؟ نعم موجودة، هسه شوفوا اياهم. اعرف انا اسال دائرة مربعات حبيبتي همين موجودة، هسه شوفوا اياهم. توت هاي توت جبت لك اياهم. الموفقية دائما ان شاء الله. تحياتي فلور. 86 غرام. باع الجمال مال الدولي. هاي التوت اللي طلبت توت دائرية هياتهم. 86 غرام. 86 غرام. 86 غرام ايش قد؟ 86 غرام اجورهم 4000، سعرهم 5,935,000. هاي التوت الدائرية اللي طلبتي مني. رولكس نفس سعر الصياغة، اجوره 4000 من اي نفسه 4000 اجوره بلا screen وراسمي خاص. هسه هاي بتوت شوفوها، اشوفكم توت اللي وراها. هذا وزن. باعوا هاي البتوت همينة. هاي البتوت وزنهم 45 غرام و420، مدري 460، اجورها 4000، سعرها 3,333,000، لا عفوا 3,133,000. هاي البتوت. اللي طلبت مني سوارات ناعمة برم، جبت لك اياهم اياتهم موجودة. هاي وزنهم 48 غرام و50، اجورهم 4000، سعرهم 3,315,000. هاي سوارات البرم. قطوف دانية ملاوي 10 مثاقيل ايش قد يصير سعرهم؟ هاي 3 مؤسسات الدلين قلبي 3 مثاقيل، 3 مثاقيل مو 10 مثاقيل عفوا، ترى ذولي اللي بيد 10 مثاقيل سعرهم 7,125,000. ياب هاي سوارات البرم همين من طلب مني خلي اخذ screen وراسلني خاص. ايش قد سعر التخم اللي لابسته وش قد اجوره؟ التخم اللي لابسته شوفوا، شوفوا مالته، شوفوا سواره، شوفوا المحبس مالته كلش حلو. هذا التخم اللي انا لابسته جيسيكا وزنه 54 غرام 910، سعره 3,900,000. شلون سعر الذهب للمثقال؟ سيد حيدر، سعر الذهب اليوم بيع 325، نشتري 315. ايش قد اجور التخم اللي لابسته حيدر؟ هذا اجوره ايش قد؟ 6000. هذا اجوره 6000. باعوا هاي الملاوي، اللي طلبوا مني ملاوي، هياتهم وزنهم 27 غرام و250، اجورهم 4000 جنيه، سعرهم 1,880,000. طبعا كلش ناسكات وحلوات، شوفوهم، شوفوا الجمال مالتهم، كلش حلوة. بين ثلاثة. ايش قد قياس السوارات المبرومة؟ السوارات البرم قياسهم 64. هاي الكارتيرات. خليني أعمل. كارتيرات. خليني. باعوا هاي الملاوي الثانية همينة، شوفوا كيكتهم، من هنا مثل شيش ناعمة ومن هنا ضخامة حلوة صايرة كيكتهم، شوفوا هذولي وزنهم 29 غرام و630، اجورهم 4000 فقط وسعرهم 2,000,044. حج العشر مثاقيل، الغرام كم مثقال؟ اريد 12 بتوت برم، 12 بتوت برم من تطلع حاليا 12. موجود 8. 8 بس موجودات، مو 12. الغرام كم مثقال؟ قصدك المثقال كم غرام؟ المثقال 5 غرامات. أريد 72، ممكن أكو قياسي؟ قياس شنو؟ الملاوي أو البتوت؟ راسليني خاص، دلالين، أكيد موجود. وين مكانكم بلا زحمة؟ 100 مكاننا بغداد، حي بنوك، سوق الميثاق. باعوا هاي التراشي، التراشي كلش هواي متوفرة عندنا، وديزاينات كلها حديثة وجديدة وصلتنا، أسعارهم وأجورهم كلش حلوة هنا. كاتبين ليش ما تجاوبين بيش التاج؟ التاج والله هواي أعيد التاج. طبعا التاج وزنه قلنا 28 غرام و740، سعره مليون وش قد قلنا؟ أنا غلطت السعر مالته، 2,040,000، 2,040,000 سعره. بعد نشوفكم تراش كرتون. راوينا كارتيرات، كارتيرات والله شوفكم كارتيرات حصيرة وكارتير شبع، شوفكم بالبداية، بس هسه أعيدلكم إياها همين تدللون. باعوا هاي التراشي همين، أشبعكم تراشي، كوما موجود تراشي، شوفوا. طبعا اكيد اي قطعه تعجبكم تاخذوا screen، تراسلوني بالخاص، التوصيل موجود، اذا عجبكم تزورونا همين تنورونا وما نقصر وياكم ابد. وطبعا الشامة مال العرسان متوفرة. صدق تخامة مال عرسان جديدة وصلت ومتوفرة كومة، وأسعارهم كلش حلوة وأوزانهم هم كلش حلوة. ومن ضمنهم هسه التخم اللي لابسته أنا، النزاكة مالته، يعني تخيلي هذا تلبسينه على بدلة يطلع يموت، كلش حلو. ايش كم غرام هو التاج؟ حبيبتي التاج 28 غرام و740. البتوت اللي لابستهم كم مثقال؟ البتوت اللي لابستهم 100 غرام 340، سعرهم 7,125,000. شوفينا التوت البرم اللي 8 سعرهم وزنهم تدللين. التوت البرم 8. راح اشوفكم تخامة طبعا جيسيكا، هسه هذا واحد لابس ثاني جيسيكا، راح اشوفكم. 46 غرام وزنه. هذا 46 غرام وزنه، شوفكم سعره 46 غرام، 46 غرام عدل؟ ايه. اجوره ايش قد؟ 6000. اجوره 6 71. 3,266,000 سعره، كلش حلو. بعد كوما ديزاينات موجودة بعد، لان البنت مالته عبارة عن جمال كلش حلو، تراشي ولا فيكة مال قلادة هم كلش حلوة. اريد تخم عروس مناسب، حبيبتي صار قدامك تخم يجنن، شوفي راح صار تخم انفينيتي جيسيكا، وتخم اني لابسته. ما شاء الله عليكم، ربي يوفقكم. الاخ عيسى والاخ سجاد الورده، تحياتي لكم. امجد، تسلم يا معاوية. يرد علي حلقات السادة الصب العريضة، ايش قد سعرها؟ ايش قد سعرها اذا مثقال؟ اذا مثقال سعرها احنا اجورها 4000، يعني ارخص اجور، سعرها 345 اذا مثقال فت. يعني التاج ايش قد سعره؟ التاج سعره 2,000,040. حجي العشر مثاقيل اكو. هسه شوف ايش حي ترايد محبس رجالي، محابس رجالي. عرفت لكم، اشوفكم هسه همينه ما عرضت قلايد. نريد نعرض قلايد قرآن سوارات ناعمة يا وردة. هذا الجسكة مسوين عليه هذا عرض. الجسكة هذا مسوين عليه عرض 4000، بس بعد جمال مالته اللي منال طلبت تخامة لعرسها حبيبتي. شوفها التخامة همينه اجورها 4000. وزنه ايش قد؟ منال البياتي. منال البيات، التخم اللي لابسته يخبط، بس مع الاسف انا خارج العراق، يجوز ينباع بين ما ارجع. حبيبتي، ان شاء الله يكون من نصيبك. هو صدق كلش حلو الصراحه. احنا قلنا وزنه 54 غرام 910، سعره 3 ملايين 900. مساء الخير عمار، مدري امين، مساء النور. عندكم فرع بتركيا او قطر او النمسا توصيل؟ عمار، مع الاسف ما عندنا فرع، بس بالعراق بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، مجوهرات احمد، وما عندنا تعاون خارج العراق، نعتذر، بس عندنا توصيل بغداد وجميع المحافظات. حج العشر مثاقيل، حج العشر مثاقيل، هسه شوف. والله اريد بطول قياس 72 اذا ممكن تشوفني. حبيبتي موجود، راسيني خاص تدلني. موسى الشويري، ربي يحفظكم ويرزقكم ويحفظ الجميع. عزيز، جمال يجنن، حلو. طيب سولف، جمال يجنن، ما اقدر اقاوم، الجمال مالته يجنن. شوفوا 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 جماله. هذا وزنه 77 غرام وتقريبا 900. اخذوا له screen هسه حتى اسوي لكم وزنه وسعره. شوفوا الجمال. نعطيك السعر مالته؟ والله خلينا نشوف الوزن مالته احنا بال label مكتوب. وزنه 77 و300. وزنه 77 غرام 390. سعره 390. 5 ملايين و500 الف. هذا 5,500,000. الجمال يجنن، كلش حلو. أنا يوميا أدزكم لايكات ومشاركة. موسى الشويري، شكرا ضيع العين. اريد اسوار اقل من مليون. حبيبتي موجود، تدللين، هسه شوفت اياهم. 70 غرام. حبيبتي التبديل يصير داخل المحل. ميدالية خناقة موجود، قد سعرها؟ أم حسين الطائي، حبيبتي ميداليات موجودة وبكثرة وموديلات كلش حلوة وناسكة، راسليني خاص أدزك اياهم، تدللين. اليوم بيش الذهب بيشو الجوهاني؟ اليوم بيع 325، يصير 315. لايك صارت ناعمة يا وردة، عرضينا يقول لك تدللين، هسه اعطيك اياهم. من حلقات مال خطوبة والأسعار. أحمد الكعبي، تدلل، وعرض ثاني حلقات ونشرت حلقات، صورتهم ونشرتهم، هم تقدر تدخل ال page وتشوفهم. صور أقل مليون أريد. حبيبتي هسه جبتيهم، تدللين. عرضونا محابس هسه، هاي محابس الفيديو تشوفيهم، رولكس والهاي، شوفي الجمال والهاي. تاج يموت غزال، تاج يموت، كلش يموت. تشوفين مثل الشريهان مصرية عصر حسين. أريد ملاوي خليجي 11 مثقال، ايش قد السعر؟ 11 مثقال. تطلع. هاي راح نعممها بالمحل وراح من اخرج بعد. خلينا واحد واحد. راح اشوف مسوارات تجنن، شوف الجمال. شوفوا الجمال، وهذا السوار، شوفوا هذا وزنه، السوار 12 غرام 610. طبعا قلنا احنا مسوين عرض على الاجور مالتنا، هي 4000، ارخص اجور على مستوى العراق. بس شوف هذا سوار 12 غرام 610، سعره 870,000. طبعا كلش حلو. شوفوا السوار اللي وراه، شوف شوف الجمال مالته. هذا وزنه 13 غرام 830، سعره 955، كلش حلو. بعد اللي وراه، شوف هاي مو 7 عيون، لا 7 عيون مضروبة في 2. شوف بعد مين يحسدنا. شوف الجمال، هذا وزنه 9 غرامات. و230، سعره 636. شوفوا الجمال مالته، وعيون عيون. شوفوا السوار هذا همينه، طبعا كلش نازك وحلو هالسوار، وزنه 7 غرامات و170، سعره 495. المستشفى انت حاليا المحل، ربي يحفظك ويحفظ الجميع. شكرا. سوش ضلعتكم تجنن، انتي اللي تجننين. اشوفكم بعد السوارات، طبعا السوارات وين موجودة كومة. شوف هذا السوار همينه، 21 غرام و60 سنت، سعره 1,453,000. ديما دانيال، شقد تاخذون اجور على الغرام؟ حبيبتي احنا ارخص اجور على مستوى العراق، هي اجورنا 4000 و6000، يعني كلش رخيصة اجورنا، مسوين عرض عليهم، يعني يا ريت تستغلوها والله. باعوا الجمال عزي يموت، شوف الفيكة من هنا يجنن، كلش كلش حلو. وزنه 28 غرام 990، سعره 2,000,000 فت. بس شنو الجمال عزي جنن. عافية. القلادة اللي لابستها ايش قد سعرها؟ طيبتي وهبلتني حبيبتي. هاي القلادة هي تخم كامل جاسيكيا، قلنا وزنه 54 غرام 910، سعره 3,900,000. وردة البيضاء، انتي اللي تجننين، ربي يحفظك. شكرا. التوت العدد 8 اللي يرتين القوايج ذا النص الله انحسد. هذا وين خلق لحالهم العيون. 64 غرام. هاي البتوت 840. الثمانية اللي طلبتيهم مني، صراحة نسيت اسمها، بس هاي اللي تطلعيهم وزنهم 64 غرام و840، سعرهم 4,400,000، سعرهم 4,473,000. هاي البتوت الثمانية صب قوايش. طيبتي خلتني. هسه القلادة اللي لابستها ايش قد سعرها؟ القلادة اللي لابستها قلنا هاي تخم كامل، يعني يقدرون ياخذون. اي القلادة تقدرين تاخذين القلادة بوحدها. هسه التخم كامل وزنه 54 غرام 910، التخم كامل سعره 3,900,000، العفو. والقلادة رايدتها بوحدها راسلينه خاص تدللين. الله ايش قد حلوة الدنيا. طبعا فيرزاتشي وسادة ومطرش كلهن بتوت وحدة، شوفوهم كلها مجموعة هنا، همين فيرزاتشي وهمين سادة ومطرش، وزنهم 85 غرام 110، سعرهم 5,872,000. الجمال مالتهم فتشي. قلادة قرآن ممكن تبدلين، هسه شوفوا قلادة قرآن، بس خلي أكمل ذولي، ما كملت لكم طبعا السوارات اللي موجودين، السوارات موجودة كلش حلوة وناسكة. شوفوا الجمال مال هذا. شوفوا الجمال مال هذا السوار همينه، هذا 18 غرام و50 سنت، سعره 1,245,000. لا نحتاج توضيح موقف 15 بعد الفيديو أصعب 56. طيب في خذلتني طبعا التوت ماكو قياس 15، يعني هي قد اصغر شيء 56. 56 اصغر شيء، ماكو قياس 15. ايش سعر الذهب؟ الذهب اليوم نبيع 325، نشتري 315. المهم بس شوفوا هذا اسوار الليرات همين كلش حلو، وزنه 22 غرام و560، سعره 1,556,000. اي كملت. تجيبي ايدك. راح اشوفكم ميداليات، طلبتوا مني ميداليات. السلام عليكم، ممكن سعر الذهب؟ نور حبيبتي وعليكم السلام. اليوم نبيع 325 ونشتري 315. كل وحدة مكتوب حبايب وين وزنها. صاير الحجل؟ وين صار الحجل؟ خطية صار الحجل. هسه جبت. هسه جبت تدللين. بقى هاي ميداليات، شوفوا الجمال مالتهم، هاي ولا هاي ولا هاي ولا هاي، كلها حلوة. شوفوا الجمال مالتهم. طبعا هنا فد شي كلش نازك. وهنا همينه، هنا هاي عندك، وهنا هم نازكه، كلها نازكه. شوفوا الجمال مالتهم. حتى لو الزياي اصغر قياس حبيبتي، طيبتي خلتني اصغر قياس هو ال هذا 58. الحجيل وتدللين شوفون زين. لا بس شوفوا معي بنات حبيباتي، اللي اجيبها شي screen تراسلني خاصة، تدلل، اشوف هي وزنه وسعر. الحجل الخطية هواية تأخرت عليه حبيبتي، آسفة. هذا حجل، هذا واحد، هذا وزنه 15 غرام، 230 سعره، 1,000,050. هذا واحد، شوفوا الجمال. الحجل 21 غرام الثاني. 400. هاي بتوت مو الحجل. شنو تكون حجل؟ يعني كوزنه، يعني وزنه عالي. ها اي وزنه طبعا عالي، شوف وزنه. 21 غرام و400. 21 غرام 420. 430. 430. هذا 21 غرام 430، سعره 1,478,000. طلب انه حجل الوزن عالي، هذا وزنه عالي. شوفوا طبعا كيف كلها من هنا نزلات مالته كلش حلوة. شوفيني اصغر قياس التوت ولا زحمة؟ ام غيث اصغر قياس 58 وموجودة، تدللين. طبعا بي 15. هذا التخم اللي لابسته بيش؟ ام عمر، ما ادري ام عمار. التخم اللي لابسته 54 غرام و910، سعره 3,900,000. شفنا تعليق بنية سائلة على هذا الوزن مالتها والسعر. هاي وزنها 10 غرامات و700 الورقة بس. الورقة بس 10 غرامات و700، سعرها 738. اللي سأل على هاي الميدالية 738 سعرها. فيها screen ولا يعجبك راسليني خاص، تدللين، وموجود توصيل. ترى برضو شوفينا اللي احنا ثاني كليب حبيبتي، موجود، تدللين. بس اللي لابسته بيش يعني؟ بس هذا ولا هذا حجل؟ تدلل اللي تريد حجل. إيه، ما قصروا وياك اليوم هاي، انا اعتذر. عنوان بغداد البنوك، سوق الميثاق. هاي احنا اكو لايت قران ارضي عافيه، صدق طلبوا لايت قران هوايه. تمام. تدللين، هسه شوفوا اياها. سبعة، وهذا الحجل سبع عيون. طبعا هم نشوف يصيرون على حجل سبع عيون، فهياته متوفر. هو طبعا متوفر اكثر من 15 item، مينا بس قلاده عندك. باعوا هاي القلاده ثلاث نزلات، متوفرة أكثر من 15 item موجود، أكثر من 15 item موجود، ثلاث نزلات تجنن. شوفوها، بس هذا واحد من الموديلات اللي موجودة. شوفوا كلش حلو. عندكم سبحة؟ يا الله اعتقد والله ثقتي السبحة موجودة، وأعرضكم سبحة وين راح تخم السبحة؟ كامل ومسوين عليه خصم 4000 اجوره. الجمال مال التخم هذا الشانيل، شانيل. وموجود يجنن. محبسه هسه طبعا. ومحبسه همين موجود، انا شفت محبسه. ايه. هذا مسوي عليه عرض، اجرته 4000 فقط. ايش قد وزنه هو؟ وزنه ما مكتوب. ما مكتوب وزنه؟ ايه. بنات اخذوا له screen وراسلوني خاص اذا يعجبكم وتدللون. يلا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. يلا كافي. يمكن محابس الرجالية، محابس الرجالية وين حيدر؟ هسه سحبت عرضنا قلادة سبحة بلا زحمة، تدللين، هسه شوفه. فتوت تسع مثاقيل، ايش قد سعر؟ تسع مثاقيل يطلع تقريبا سعرها 6,900,000، 6,800,000 تقريبا هيجي. ذهبكم يجنن مثلك لولا حبيبتي كل قلبك. تراشي أطفال أكو، ايش قد سعرهن؟ محمد تراشي أطفال موجودة وأسعارهم راسلنا خاصة وتدلل. محابس الرجالية طلبهم مني. وين حلبس؟ فهد الجبوري. هاي المحابس الرجالية شوفهم متوفرة وأجورهم 4000 فقط. تقدر تاخذ screen، تراسلني خاص واشوف لك اياهم. موجود بعد. موجود بعد موديلات اذا يعجبكم. هنا نشوف التعليقات، دا يسالون على تراجع اطفال. اي، تراشي اطفال. هاي. هاي تراشي اطفال. طبعا متابعين التعليقات، اي تعليق راح نقراه، نسحب له اللي يريد. هاي تراشي اطفال، اللي طلب مني تراشي اطفال هياتهم موجوده. شوفوا، خذوا لها screen. وين مكانكم؟ مكاننا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، مجوهرات احمد. عرضونا شالات. عرضت بداية البث همينة. وصلتكم لايكات لأن روعة الذهب عندكم. موسى، شكرا جزيلا على اللايكات والمشاركات. بيش الغرام وبيش الصياغة؟ الغرام 65 والأجور 4000 وأكو أجور 6000. نسمات هذا، وين مكانكم؟ مكاننا بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق. الله يرزقكم أزل العباس ويرزق الجميع. شيماء ممكن الله كارتير، حبيبتي تدللين. للعرسان حلقة مرمر، جميع القياسات متوفرة. طيب. بنات، هاي حلق مرمل للعرسان، شوفوا هذا الجمال مالتهم. متوفرة جميع القياسات وأوزانهم مختلفة وأسعارهم مختلفة. واليوم صورت ونشرت همينة. والله انتم روعة وذهبكم روعة، بس فلوس ماكو. انا اشوف والطم سودة علي، ليش تطمين؟ منتهى حسين، عاشت ايدكم، طريقة عرض كلش راقية ومهتمين جدا التعليقات، موفقين ان شاء الله. ايش عندنا غيركم احنا؟ تدللون. ارجو ميدالية سيارة مفاتيح. سيارة مفاتيح يعني قصدك مفتاح سيارة. ايش سعر التاج اللي لابسته؟ التاج اللي لابسته 2,000,040. ممكن كان مواصفات ارض نفس الصوت التعليقات. اريد اشتري التخم اللي لابسته، كلش عجبني وارجوكم كلش رخيص، اجوركم كلش رخيصة. العفو حبيبتي، تدللين، راسليني خاص. حيدر هذا راح ينباع التخم، هو كلش حلو جمال، فراسليني خاص وتدللين اشوفه لك. جوزي ما ادري شنو اسمه. بالعافيه، شايفه كل الخير مقدما. الف عافيه مقدما، راسليني خاص وتدللين. حبيبتي مو داسي شنو عيني، اذا 6 غرامات يعني ايش قد سعره؟ حبيبتي 6 غرامات اذا على اجور 4000 سعره 414. ايش قد اسعارهم هذول الحلقات المرمل؟ حبيبتي شوفي هسه مثلا هذا وزنه 5 غرامات، لان هو اوزانهم مختلفه واسعارهم مختلفه. 5 غرامات و 220. هسه هذا شوفي اللي لابسته 5 غرامات و210، العفو، سعره 3 ملايين وست 3 ملايين، عفوا، 360,000. طريقتكم بالعرض راقية، شكرا جزيلا. ليش اجوركم رخيصة؟ حبيبتي مسوين احنا عرض، يعني يا ريت تستغلون هالعرض لان اجورنا رخيصة، ما تلقون شي اجور. زهرة الكاردينال، توفيق ان شاء الله، توفيق للجميع. حسين، حلو التاج الحلو، شكرا. ميدالية مفاتيح سيارة، ميدالية مفاتيح سيارة ما متوفرة حاليا، اعتذر. ممكن سعر الحس الرجالي؟ راسلنا خاص وتدلل. هلو منورة، هلو سجاد حيدر. سعر التاج؟ التاج 2,000,040. شوف الجمال مال هاي، شوف النزاكة مالتها، فد شي راقي ونازك كلش حلو. شوفوا هذه وزنها 13 غرام و400، اجورها 4000 بس. سعرها 925، كلش حلو وراقي. هي هذا الشانيال همين وزنها 13 غرام. باعوا الشانيال همينة. 610. شلون راح اشوفكم اياها؟ ايش، ثواني. انا اقول هيك شيء وهيك شيء، وهذه همين. باع. تقولين؟ كيف قلنا وزنها؟ هاي الشانيال. ما مصفطه، نصفط لك اياها هسه، okay. الشانيال. الثانية وزنها 13 الشانيال غرام، هاي 610. وزنها 13 غرام 610، اجورها قلنا 4000 بس. سعرها 940 الف. شوفوا الاسوارات اللي ايش قد وزنهم وسعرهم. الاسوارات اللي بيدي وزنهم 100 غرام و400، 340 العفو، سعرهم 7,125,000. ضد جمال العراقي. طيب. لا، انتم ما عندكم عراقي هنا. شنو هذه؟ لا، راح اموت، يجنن، شلون؟ منين؟ من صربيا؟ شنو صربيا؟ هاي الدولة حلوة. أوي. لا، راح اموت، كلش حلو الهلال نازك. عمار، مكاننا بغداد، حي بنوك، سوق الميثاق. سعر التراجي ام الليرة المثقال، ما شفت تراجي ام الليرة، تراجي راح ام الليرة تنباع هاي. المثقال. وزنها 5 غرامات. شوف شوف الجمال، شوف النزاكة، هاي انا اخذها. بالعافيه. شوف النزاكة مالتها، ايش كيف وزنها؟ 5 غرامات. 5 غرامات، اجورها 4000 دائما نقولها، وسعرها 345، كلش نازكة، 345. والله بلاش ذهبكم، والله تستاهلون انتم، يعني شو نسوي؟ قليل اصلا. قصدي حجي القليل، ليش ما تقرين تعليقي؟ ايش حبيبتي، ايش قلتي ماما؟ لين جوز ما لحقت اقرا. نور سجاد. هيا نسينا. حضروا يعني اريد صور كارتير تخينا، اكون عم موجود، راسليني وازدك اياه تدللين. التوت وزن 50 غرام عندكم موجود، راسليني تدللين همينة. عراقية انتي؟ اي عراقية، يعني شوفين لهجتي عراقية. المحابس تبعك، طيني حلق، جبنش الحلق، ما تنزعينهم؟ ما انزعهن، لا، انا ذاك نفس عجبني، هذا كبير. حيدر. طبعا محابس اكس. ترى هذا انا بالعراقي. اي عراقية. اريد ساعات ذهب ارضي، ارجوك تدللين. بقى هسه اشوفكم محابس الاكس، شوفوا جمالهم، اكو السادة واكو بعد بيهم ديزاينات، يعني بيهم فيكه شي نازك وحلو همين، اذا يعجبكم همين موجود. قلنا دائما اوزانهم واسعارهم وقياساتهم مختلفه، اذا شي يعجبكم screen وراسلوني خاص اشوفها لكم. عمار، ايش قد تشترون؟ ايش قد سعر الذهب؟ اليوم سعر الذهب 325 نبيع و 315 نشتري. ليش ما تجاوبون؟ قرار شبيه، انا اعتذر، ايش قلت لي؟ جزء ما انتبهت. وين راسلك؟ على الخاص؟ نعم على الخاص، راسلنا بالبيت وشوف دلش تريد. آية الرزق يا رب، شكرا. شوفينا قرادات ناعمة على الرقبة، قرادات ناعمة على الرقبة، تدللين. قصدي حجي الموديل قديم صار، تدللين. الله يخليك، القرآن وين صار؟ هسه جبت اياه. حيدر، القرآن وين صار؟ القران ما عندنا والله دوام. ماكو، ما متوفر، مبيوع. اعشوكم غير شيء، انا اعتذر من القرآن مبيوع، بس اشوفكم غير موديلات، تدللون. حبابة مداري اسماء واحد موجودة. كوثر حبيبتي، حتى اذا ما موجودة نسوي اياها صياغة. التاج كم مثقال؟ التاج وزنه 28 غرام و740، سعره 2,000,040. نسمة حسن، ليش ما تقرين تعليقي؟ حبيبتي، ايش قلتي لي؟ ما قريت، هسه اشوفه. عرض القرآن لم، انا اعتذر، القرآن هسه شفناه وطلع مبيوع، ما باقي هسه. ليش ما تجاوبون وردة البيضاء؟ حبيبتي سيرين، ليش ما جاوبوك؟ اجاوبك. السلام عليكم، ممكن اسعار محابس الاكس؟ تدللين. ضعوا هذا هسه، هذا وزنه غرامين، من هي اوزانه مختلفة فاسعارهم تكون مختلفة. وزنها غرامين و980، سعره 248. هاي محابس الاكس 248 سعره. هذا قرآن في، اعتذر والله انه خلصت. تراشي عرض، حس ايش قلت؟ عرض التراشي بعد عرض همينه، بس تدللين. مزاجية مزاجية، تخبلين انت اللي تخبلين. اكو اسم عمار قلادة، عمار موجود، حتى اذا ما موجود نسوي لك اياه صياغة، بس اتوقع اسم عمار موجود صياغة، يعني موجود يمنا هسه. اريد حلقة بس ما اعرف حجم ايدي، شلون يعني؟ زين، تقدرين تزورين المحل وتشوفين الحلقات اللي تعجبك، اشياء ناعمة please، تدللين. حبي، جبت تخومة جدد البارحة، كنت يومكم وعجبني شي، شوفينا جدد حتى اجيكم اذا عجبني شي. حبيبتي، كلش كافي اللي لابسته، الجمال مالته راقي، كلش حلو. وتخومة ما شوفتكم، هسه اشوفكم بعد، تدللون. قلادات كردانات، تدللين. قلايد ناعمة حبيبتي، تمام، هسه اشوفكم قلايد ناعمة. اي محبس من التخامه يعجبك اخذيه. يلا وتأمرينا. هاي لابستها، هذا تخم لابسته مو ميدالية. وزنه وين راح وزنه؟ 54 غرام 910، سعر 3,900,000، تخم كامل شوفي. بس تقدرين تاخذين بس القلادة عادي. وزن وسعر التخم لابس، توني قلت 54 غرام، 910، سعره 3 ملايين و900، اي 3 ملايين 900. احنا الزلم مقصرين وياهم، فنبدا بالزناجيل الرجاليه. يلا، شوفكم زناجيل رجالية. يلا تفضل. بعد الزناجيل الرجالية، شوف هذا 23 غرام و670، يجوره 4000، طبعا أرخص شيء، سعره 1,633,000. هاي المحابس الرجالية، العفو، محابس، زناجير، دغت والله، زناجير رجالية. يلا، هذا وزنه 24 غرام و240. باعوا هذا الزنجير الثاني 24 غرام. اسم اسعد. 240. عندكم كوثر التميمي، اسم اسعد. نسوي صياغة الدلالين. 10 ايام ويكمل. نعم، هذا قلنا وزنه 24 غرام 240، سعره 1,672,000. كاتبين لك اشو بس تحكين، كل شيء ما تعرضين. حزير عش دا سواني هسه. باعوا هاي همينة، بس غير عن ما يجيبوا لي بضاعة، اشوف تعليقاتكم واجاوبكم عليها. يعني انا دا اجاوب تقولي ما دا تجاوبون، بعد شلون؟ اسعار الذهب، ابو زهراء الدراجي، اسعار الذهب اليوم. الذهب نبيع 325، نشتري 315. بيش الغرام؟ كم يجور الصياغة؟ الغرام 65، وصياغتنا ارخص شيء هي 4000، اكو 6000. نسمة حسن الخزعلي، نريد محبس رجالي. والله عرفت، تقدرين ترجعين تشوفين البيت مرة الثانية انه انا عرفته مرتين. يلا. شوفين تراجي ام الليرة، تراجي ام الليرة حيدر. فهذا الزنجير همين الرجالي. هاي الزناجيل الرجالية، خلينا نسوي هيجي واحد واحد، انت شوفوا وزنه وسعره يمك. انا شفتهم بعد. بس كبرينهم هيك، عشتي ليش واحد واحد، وزنه وسعره. بدي اسوي هاي. تعبتي؟ لا لا، عادي. ايش لبس؟ مع الزناجيل الرجالية ولا screen وراسلوني خاص تدللون. بقينا بعد اكثر. Screen. هذا يخبل هذا. هذا كلش حلو طبعا الرجالي، وهذا همين حلو، لان طبعا الرجال يعني اكيد هذا الشيء ضخم، احلى من الشيء الناعم حتى يبين عليه. تشوفون محتاجين مدة ترى فقط التاج. وردة البيضاء، القلادة اللي لابستها ايش قد سعرها؟ قلادة بلاستيك تخم كامل، وزنه 54 غرام 910، سعره 3 ملايين و900. وإذا تردين بس القلادة تدللين، راسليني خاص أشوف لك إياها. جورة 4000. باعوا هذا الاسوار الليرة همينة، هذا وزنه 24 غرام 380، اجوره 4000، سعره 1,682,000. لأن هواي يشترون على العفو، السوارات الليرة، فهياتهم طبعا فيها عين، أهم شي العين. ذهب الرجال يصير تكسر كريات الدم، ماكو شي معلومة أول مرة أسمعها. هاي. طبعا. بنية وطفل هاي. شوفوا النزاكة هاي كلش حلوة. يلا فوق. ترى مبين بالله هاي شنو؟ شوفوا النزاكة مالتها، بنية وطفلة، العفو، هي طفلة وأمها. شوفوا هي هاي اللي يعني ولادة وكذا، يعني تقدرين تاخذيها هدية، شي كلش حلو. إذا أنت يعني بنية تاخذيها لأمك همينة حلوة أو لأختك، شي كلش نازك. اكو محابس X قياس 20 حبيبتي موجود، راسليني وتدللين. قلادة بسعر 200 ألف فقط. صدق سألتوني على شغلات ناعمة، فهسه هاي القلادة. هاي هيك هنا، هاي القلادة حتى تبين. لا ليش؟ لا هاي تبين، شوفوا مبينة لو لا؟ شوفوا هاي 200,000 بس. سألتوا يعني رتوا شغلات ناعمة، فهاي القلادة 200,000. لا طبعا. وبعد بيها موديلات هواية. هاي أكثر من 15 item بيها. شوفوا. هاي احنا جايبيها على راس السنة. أكثر من 15 item، كلش حلوات وأوزانهم خفيفة وسعرهم يعني على 200,000. قلايد عيون. إيه، أهم شيء العيون. بعد لو تلبسين قالت لا ما تخصين يعني، بس بعد شوفي العيون. هاي قلايد عيون همينة، هذا واحد من الايتمات اللي موجودة، أسعارهم وأوزانهم خفيفة فكلش حلوة. وجابت ايش سعر التاج؟ التاج 2,040,000. ما بي مجال؟ لا، اسعارنا نهائية لانه اجورنا قليلة، وانت تقولي ايش الاجور؟ اجور اكو 4000. سبائك ذهب للبيع ولا زحمة؟ هذا التخفيض هسه، اجور 4000، كل المحابس اللي بدنا نشوفهم اياهم بالبث ويأمرون امر. اجور 4000، هاي المحابس باعوا اجورها 4000، مسوين عليها عرض تخفيض. يعجبكم شي screen تدللون. لحظة سكتي شوية، اروح وارجع بسرعة. حبوب حجر موديل قديم. قلت لك ترى حي تراسيني خاصة، شوفي اياها. باعوا هاي من المحابس، شوفوا شنو هاي المحابس، شوفوا هاي المحابس اجورها 4000، مسوين عليها عرض، تقدرون تاخذوها screen وشي يعجبكم اشوفها لكم. كسورات فرفشة، كسورات ليرة، هاي من اختار بالاخير. موجود. بعد اختار. بروحات، نعم الله يخليك ردي موجودة وموجودة كم ايتمات فيها. باع هذا. قدام الامر الواقع. شوفوا الجمال مالتنا. تلفت. الذهب صاعد لو نازل، يعني الذهب 325 نبيع و 315 نشتري. شوف هذا العيون هلا حتى تشوفها، هذا العيون، هذا العيون، هذا العيون. كلهم بالاخير نتعارك يعني. حتى حق جيش. بس شنو كذا والرسمي هاي الفادة العيون اللي سألتيني عليها، يعني تاخذيها screen. يوسف حبيبي ركز وياي لان انت راح تسوي هذا 3 غرامات و490. بس قياس 21 9 غرامات موجود. هذا وهذا لازم هذا الوزن. صور ذهب ليزر. هذا أحلى شي. 620. ها اي. نعم. 455 وهذا 3 بس الله يرزقنا ويمر عليكم إن شاء الله ويرزق الجميع. تراتشي أم الليرة، تراتشي أم الليرة وين؟ 270 احسن شيء. طلعت هسه تشوف. هي 7000. هسه شوفوا اياهم، تراتشي أم زنجيل عندكم موجودة، وموجودة هواي موديلات من دي. قطعيه، لا 250. بس أبو الشذر همين موجود، بس أبو الشذر. 455. والله. هذا 4000. التخم اللي لابسته ايش سعره؟ التخم اللي لابسته سعره 3,000,900. حجر موديل قديم حبابة، حجر موديل قديم. لازم. هسه شوفوا اياهم، تقدرون تراسليني خاص وادزلك اياهم تدللين. تراكم زنجيل عندكم هذا اشوف، نعم موجود. السبائك ذهب للبيع بلا زحمه، موجوده والاوزان اللي تريدها 5 غرام و10 غرام و50 و100 و500 وكيلو 1000. ما يحتاج اعيد. انا بامريكا يصير تدزولي، للاسف لا يوجد توصيل خارج العراق. كارتير على حد حاليا، راسليني خاص واشوف ليش تدللين. اكو سبائك ذهب للبيع بلا زحمه؟ نعم حيدر موجود سبائك ذهب. هذا شنو نسجل عليه؟ اريد اشوف تراتشي ام الزنجير، رفعت تدللين، هسه اجيب لك اياهم وتشوفين. اكو سبائك ذهب بلا زحمه؟ نعم موجود. سجلناه حتى كارتون. تدلل. اكو كارتون. ليش نسحب ليش؟ تراتشي ام الزنجير. تراكم ام الزنجيل موجود. اي تراتشي ام الزنجير يردون. السوت اللي لابستهم سعرهم 7,125,000. يلا. تراتشي ام الزنجير. ها هي. ايوه بصراحة تعبت، يعني هواي عرفتكم. يلا انا اكرر عنواننا: بغداد، حي البنوك، سوق الميثاق، مجوهرات احمد. سعر الذهب اليوم 325 نبيع، 315 نشتري. سعر التاج اللي لابسته 2,040,000، والكوت اللي لابستهم 7,125,000، والتخم اللي لابسته 3,900,000. وتقدرين تاخذين بس القلاده، راسلين تدللين. وان شاء الله اكون ما قصرت وياكم، ومع السلامه.